يا هلا والله شباب، وياكم رسوم من قناة بريفنت. طبعا اليوم عندي جوائز ال rank او خلينا نقول elite division elite وصلت. طبعا باخر season ما ادري شنو راح استفاد، بس يعني الجوائز يعني فقط يعني اللي وصلت لهن هذني اللي قاعد تشوفوهن. ما وصلت يعني النقاط عالية، لكن division elite بتشكيلتي يعتبر شيء حلو. على ال ping مالته 90 100 تمام. طبعا دائما ناخذ الجوائز اللي بالنص وما يطلع لنا شيء. طبعا اكو package اختياره، وهذول الباكجات ينباعن، وهذول ما اعرف من حاطين هنا. المهم ناخذ ال option الثالث لان بي coins تمام، واضافة الى ذلك الباكجات ما اعرف ينباعن ولا لا. okay، ناخذ هذا الاختيار لان اريد اجيب جينولا، فخلاص يعني خلاص وصلت القناعة انه لازم يكون فريقي جينولا. okay، package اختياري FUT Champion تمام. يا رب يا رب elite ترى هذا. لا اله الا الله. ناخذ rate. okay، ذني جوائز، اتوقع مال ال season. ايوه ذن جوائز مال ال season. nice، وصلنا رجعنا ديفيجنين ورا. okay، وطبعا وصلنا ال rank الاول بالعشر لعبات. يعني ما اعرف يعني اول مرة اوصل لهيك rank. طبعا تشكيلة الشباب اللي يحب يعني يشوف يعني شلون وصلت شلون هذا، والتشكيلة يعني التكتيك والغيره. طبعا هاي تشكيلة الشباب يعني. okay، طبعا مبابي كان هنا بال ST، لكن حسيت مبابي يعطي مساحات اكثر لان اسرع من ستوشكوف، فذبت ستوشكوف فوق تمام. التكتيكات، هذه التكتيكات اللي العب بها حاليا. اكو البعض اللي يخلي اسم الدوبس يعني شلون متقدمين زايد، لكن هذه الخطة اعتبرها متوازنة، عليتها ستينات وهذا، لكن احس فراغات بالموضوع. اكو بعض اللاعبين يلعبون هيك شيء، لكن انا يعني مرتاح بهيك، يعني مرتاح على هيك ال balance. طبعا هذا عندك balance، هذا ايضا هذا balance، وهذه direct passing، فالباصات السريعة. فهذه التكتيكات شباب اللي انا لعبت بيها واللي وصلت بيها ال division elite واخذيت ال rank 1 بالتأهل. okay، هسه نروح نفتح الباكجات. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدا باول باكة واخس باكة. حزمة اللاعب. okay، تنباع. يا هذه الباكة مو قوية كلش. wow، للفضيين. oh my god، ايه شنو هاي الشهر هاي الزفرة. okay، ننتقل للباكة الثانية. ناخذ هاي الباكة. حلو. لمبات، لمبة يا لمبة، الله ياخذ وجهك ويقربك. نروح مع الباكج الثانية. يا رب يا رب يا مسهل يا كريم. الله ياخذ ام الحظ الخرا. wow wow wow. ايه اللاعب المعفنة دي. خلينا هذا باقي اخر شي. يا رب يا رب منك الخير يا الهي. انت مين؟ زاد 2 8 طلع 83. wow wow wow، استنساخات. wow، خلينا نروح نصرفهم ونرجع لكم شباب. طبعا شباب بعد ما سوينا الاستنساخات نقول يا الله يا كريم يا مستغفر يا الهي يا الهي يا الهي. طيب باكة هاي تنفتح. wow wow، غير ذيك الاختيارية. يا رب يا رب انت مين؟ اوه حلو حلو حلو، 4 8 حلو حلو والله. والله ذبيت راتات خايسة والله. استنساخات. wow wow. راح اسويهم نرجع شباب. حلو حلو، اثنيناتهم يباعون. اوه روح روح مخيس روح. بسم الله بسم الله، هذا اقوى pack، هذا اقوى pack. انت مين؟ نيلسون؟ بس عليك يا واد يا ابن الجزمة. اوه لاعب حدث، منو هذا؟ fantasy، منو انت؟ مين؟ يعني سعره والله ما يلعب، ما ينزل التشكيل هذا، ينزل ولا ما ينزل؟ على العموم وش قد؟ 4 و3. هذا الحصيلة هذا الحصيلة اللي وصلنا لها. يعني زائد 83 زين، يعني زين، بس كأنما انا ذبيت، انا rate 88 بس. ها انصح بيه صراحة، انصح بيه، يعني بيه ريتات حلوة، بيه ريتات حلوة. يعني صرنا حسبناهم ذولي طلعون تقريبا 100,000، 100,000 ويا هذا تقريبا 120,000، 130,000. حلو حلو حلو، ويا هاي 150,000. حلو حلو، انصح بيه، انصح بيه شباب، بلكي حظكم يكون افضل من حظي، يعني حظي انا مخيس الصراحة. okay شباب، هاي الباكجات المتوفرة. يعني اذن ينباعن و يعني ذكرني ما ينباعن اللي اختارها، تمام، اللي هو ال coins. تمام، نفتح هذا الباكة بالله نشوفه، يا رب يا رب يطلع لنا شي بحظ. والله معفن. okay شباب، طبعا رجعنا لكم، سوينا الاستنساخ ونفتح، خلينا نشوف الاستنساخ هذا الباكة. 61 دقيقة، يا اله يا رب. والله تعبت يعني بال division elite، يعني ليش يعني ولا لمبات ولا اي شيء غاني ولا امس. هذا عندي شو اسمه، يمكن تكرار، مكرر، ايه مكرر. okay نفتح هذا الباكي. هذا مال season اتوقع. انت مين؟ سرعت عالي والله، احنا بنتعب. okay نفتح نفس الباكي، لكن هاي ما تنباع. يا رب يا رب يطلع لنا حدث، يا اله. اي walkout. انت مين؟ اسباني. okay كاي رودري، حلو رودري، حلو حلو. walkout the team season، تمام حلو حلو. oh my God مندي، اوه باستوني، والله باكا صراحة يعني تعويضها هاي. يا رب يا رب يقوي الحظ. الباكجات اللي انباعن تقريبا مال اتوقع مال season. حلو walkout. برزفيتش عبالي مودريتش. nice nice rate. oh my God والله وين ينباعون وين؟ اخي زائد 84، حلو هذا قوية. حلو والله عبالي ليفا. بولندا ما عندهم بس ليفا وتشيزني، قرايتهم عالي. يعني مقارنة بالباكات ذنيته مو قوية. يا رب. انت مين؟ سومر؟ والله بالي سومر. كومبل الله ياخذك. okay نفتح هذه jumbo rate، اتوقع هذه من اقوى الباكات يعني، اذا على ما اظن يعني. الماني هسه روديجر هامانس. okay نجرب حظنا. ال plus زائد 78 طلع. والله حتى لمبات ما استنساخات اتوقع. okay شباب نفتح هذا الباكر، هذه مال زائد 83، شوي واكمل ال package مالتهم. okay يطلع لنا راي، يطلع لنا شي، ما طلع لنا شي يا رب، ولا اي شي ولا. Let's go. يا رب حدث. حلو ال rate، ال rate حلو. يا رب يا رب اكو شي وراه. oh my god، شنو الريتات هاي؟ والله حلوة. لا لا لا، وين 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 هذا؟ والله وين هذا ال pack؟ وين؟ تمام، يستاهل والله، يسوى يسوى. يا رب. 78. انت مين يا معفن؟ اوه، عبالي ميسي. روميرو، عبالي ميسي. اي واحد. حلو حلو، ماونت حلو. بدأ الحظ يتعدل. شي قوي، شي قوي يا رب. oh my god، انت مين؟ مودريتش. كوستوفيتش. حلو حلو والله، والله تعويضها، تعويضات السنين. حلوة حلوة. طبعا شباب هذا كان كل اللي عندي اليوم، اتمنى عجبكم المقطع. طبعا حبيت اشارككم بال شو اسمه الجوائز مال division elite و division rank 1 مال التأهل ال FUT. يعطيكم الف عافية، لا تنسون ال like والاشتراك. peace out. واتشي وياكم. هلو، وين like؟ like واتشي.